السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن القواعد المقررة هي المعيار الذي تعرف به صحة الأخبار، لا تصحيحها أو تخريجها في كتب صحاح الآثار، فإن المحدثين يخطئون ويتكاسلون ويقلدون ويغترون بأخطاء من سبقهم من العلماء. والشرع والعقل متفقان على أن وجود الحديث في صحيحي البخاري ومسلم لا يجعله فوق الشبهة والشك والنقد عند العقل المسلم. والقاعدة الشرعية العقلية أن صحة السند لا تستلزم صحة المتن، فقد يكون الإسناد نظيفا من العلل القادحة، ويكون مضمون الخبر مع ذلك ضعيفا أو موضوعا، يعرف من خلال عرض المتن على كتاب الله والعقل نعمة الله. ومتن حديث سحر الرسول مناقض لصحيح المنقول، منقود بالمنطق والمعقول، فلا ينفعه سلامة السند في الظاهر وتخريجه في صحيحي البخاري ومسلم، بل هما تابعان مقلدان لمن سبقهما من العلماء. وتتعدد أوجه نقد خرافة السحر من حيث المتن والسند، وكل وجه منها كاف لإثبات بطلانه. فما هي أهمها وأقواها؟ الوجه الأول: الخرافة تناقض تصريح القرآن بعصمة الرسول من السحر. قال الله تعالى في سورة الإسراء: نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقال تعالى في سورة الفرقان: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. فقد سمى الله الذين ينعتون نبيه بالمسحور ظالمين، والظالم في القرآن الكريم رديف الكافر، فدل ذلك على أن من وصف النبي بالمسحور ولو لحظة واحدة ظالم كافر. وهذا أبلغ صيغة في الدلالة على أن النبي صلى الله عليه وسلم معصوم من السحر بكل أنواعه. وإذا سلمنا أن السحر أثر في الرسول 6 أشهر أو أقل كما قالت الأسطورة، فهذا يعني أن وصف الرسول بالمسحور خلالها وبعدها ليس ظلما. أي لو أن أحدا قال للمسلمين أيام تأثره بالسحر إنكم تتبعون مسحورا، أو قاله بعد ذلك باعتبار ما كان، لم يكن ظالما ولا كافرا، وذلك عين مناقضة كلام رب العالمين، ولا مجال للاستثناء والتخصيص، فالقرآن لا يخصصه إلا القرآن أو الحديث المتواتر الخالي من المطاعن، ومن خصص بالآحاد فذاك شأنه. والقرآن يقرر في الآيتين عقيدة، وهي أن وصف النبي بالمسحور ظلم وكفر. وصيغة وقال الظالمون تحكم على القائلين في الماضي والحاضر والمستقبل، فهي كهذه الآيات: وكان الله عليما حكيما وكان الله غفورا رحيما إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا وكان الإنسان عجولا. وصيغة المضارع في آية يقول الظالمون تدل على التجدد والاستمرار، فهي تنويع وتوكيد لما دلت عليه صيغة الماضي، أي أن الصيغتين تدلان على أن وصف النبي بالمسحور في الماضي أو الحاضر أو المستقبل ظلم كبير، فهو معصوم من السحر. الوجه الثاني: الخرافة تشكك في سلامة الوحي من النقصان. كان الهدف من اختلاق خرافة السحر التشكيك في النبوة جملة وتفصيلا، والتشويش على سلامة القرآن من النقص. فالأسطورة تزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان فاقدا للتمييز طيلة المدة التي كان فيها مسحورا، وهي أيام في رواية و6 أشهر في ثانية وسنة كاملة في ثالثة، وهكذا يتذبذب الكذابون أو المختلطون. تقول رواية في صحيح البخاري: حتى إذا كان يرى أنه يأتي النساء ولا يأتيهن. وفي رواية عنده أيضا: يخيل إليه أنه يأتي أهله ولا يأتي. وفي ثالثة خرجها البخاري: حتى إنه لا يخيل إليه أنه قد صنع الشيء وما صنعه. فهذه الألفاظ الثلاثة تتفق في أن النبي حاشاه الله كان شبه الأحمق الفاقد للوعي والإدراك، يظن أنه جمع زوجه وهو لم يأتيها أبدا، ويعتقد أنه فعل الشيء وهو لم يفعل. وهذا يفتح المجال للاحتمالات الآتية: أولا، كان النبي حاشاه يظن أنه صلى
وهو لم يصلي طيلة مدة السحر، إذ التخصيص يقتضي دليله الصريح. ثانيا، وكان يسمع الكلام فيعتقده وحيا وهو ليس كذلك. ثالثا، وكان جبريل عليه السلام ينزل بالوحي فيظن النبي أنه بلغه وهو لم يفعل، وهذا يساعد الطاعنين في سلامة الوحي من الزيادة والنقصان ويقوي شبهتهم أيها العميان. وقد تقرر في علم العقائد أن عقل النبي معصوم وجوبا قبل البعثة وبعدها، فلا يجوز عليه الجنون والحمق وفقدان التمييز حتى في حال النوم، حيث تنام عيناه ولا ينام قلبه كما أخبر عليه السلام. ويجب عقديا أن يكون النبي صاحب فطنة وذكاء ورجاحة عقل، بحيث لا يتمكن من خداعه أو الضحك عليه أحد من الناس. وهكذا كان نبينا صلى الله عليه وسلم حتى لا يجد الأعداء مطعنا ينفذون منه. وكل رواية تعارض ذلك كذب أو خطأ من الرواة. وخرافة السحر تخبرنا أن لبيد بن الأعصم كان من خاصة النبي صلى الله عليه وسلم، يدخل عليه ويؤمنه، وقد استطاع أن يضحك على نبينا ويأخذ مشطه ويعمل فيه السحر، وتمكن من إفقاد التمييز مدة معينة، ولم ينتبه النبي لاختفاء مشطه الوحيد حتى جاءه جبريل في المنام بعد أيام أو شهور أو سنة. وعلى هذا فالنبي كان غبيا جدا وعقله لم يكن معصوما، حاشاه وفداه نفسي، واستغفر الله من تسطير هذا الكفر الشنيع. والقائلون بصحة كل ما في الصحيحين يفرون من هذه اللوازم التي تقتضيها روايتهم المصححة المجاوزة للقنطرة كالآية من القرآن، فيزعمون عند شرح الرواية الخرافية أنها لا تدل على تأثر عقل النبي بالسحر إلى حد فقدان التمييز، وإنما كان يأتي ليجامع أهله فيجد نفسه عاجلا فاشلا جنسيا، أي أنه كان مربوطا بلغة العامة. ويستدلون على ذلك برواية خارج الصحيحين تفيد ذلك. وهنا يخطئون من وجهين: الأول، يتركون روايات الصحيحين عندما يضطرون ويلتزمونها أكثر من القرآن حينما يؤمنون، وهذا نوع من التلاعب والهوى المذموم. والثاني، يقررون أن الجمع بين الروايات إذا أمكن مقدم على الترجيح، وأن روايات الصحيحين مقدمة على غيرهما عند الترجيح، ثم ينسفون كل ما قرروه فيرجحون رواية خارج الصحيحين رغم إمكان الجمع، فيقال لهم روايات الخرافة المصححة عندكم لا تتعارض بخصوص نتائج السحر. فنبينا صلى الله عليه وسلم المنزه كان يظن أنه فعل الشيء ولم يفعله، ويظن أنه جامع زوجه ولم يجامع وكان يفشل، أي أن هذه النتائج كانت متحالفة متآلفة. وإذا وجب الترجيح لزم ترجيح روايات الصحيحين العامة الشاملة تبعا للقواعد المقررة عندكم. ثم كيف تتقبلون أن يصاب النبي بالفشل الجنسي بسبب السحر أيها المسيئون لنبيكم؟ هل تظنون أن ذلك جائز عليه؟ وهل تعتبرون ذلك أمرا هينا لا يقدح في نبوته؟ إنكم مستعدون للقدح في نبيكم حفاظا على مهابة الصحيحين وخشية من تخطئة الرواة المعظمين عندكم أكثر من نبيكم وأنتم لا تشعرون. تعرفون أن الراوي الفقيه أعلم بما يروي من غيره ولو كانوا حفاظا متقنين. وتجدون الإمام سفيان بن عيينة يروي الخرافة ويقول مشككا في أسطورتكم، وهذا أشد ما يكون من السحر إذا كان كذا، ثم تضربون صفحا عن كلامه وتدوسون قاعدتكم فتقدمون عليه أوهام الشراح المتهربين من مقتضيات الأكذوبة. والخلاصة أن الأسطورة تشكك في سلامة الوحي وتبطل عصمة عقل النبي وتصوره رجلا غبيا مغفلا أهبل، وهذا وحده كاف لإثبات بطلانها شرعا وعقلا. ولو فكرتم قليلا لبكيتم كثيرا مما ألحقتموه بالنبي المعصوم. فبعض روايات الأسطورة تزعم أن النبي لم يعاقب لبيد بن الأعصم ولم يمنعه من الدخول عليه بعد إبطال سحره، وأنه لم يتعرض له صحابي بسوء، وهذا عين الحماقة والهبل. وإذا كان المؤمن لا يلدغ مرتين كما في الصحيحين، أي لا يخدعه رجل واحد مرتين، فالنبي لا يلدغ أبدا حتى يتميز عن الناس ويتنزه عن العيوب والنقائص. وفي سبب ورود الحديث روايات ضعيفة تنقض قولنا فلا فائدة من ذكرها لسقوطها، ولسنا مغفلين بحمد الله ولا مدلسين نخفي ما يضاد كلامنا. الوجه الثالث، حض النبي صلى الله عليه وسلم على تلاوة القرآن وذكر الله، ورغب في الدعاء والاستعاذة من شر شياطين الإنس والجن،
وحث على أوراد محددة تحصن المؤمن من السحر والعين والحسد. وكان صلى الله عليه وسلم أتقى العباد وأقربهم لله، وكان يقوم الليل دائما ويحافظ على الوضوء ويذكر الله في كل أحيانه، ويدعو الله صباحا ومساء أن يعيذه شر الشياطين، ويواظب على الأذكار وأوراد التحصين، ويقرأ آية الكرسي وسورة البقرة باستمرار. وكانت حجراته ملاصقة لمسجده الشريف، حيث يرفع الأذان كل وقت، والأذان طراد للشياطين. ومع ذلك كله وبعده يصاب حاشا وألف كلا دون أصحابه وأتباعه بالسحر، فيتلاعب به شيطان الجن أياما أو سنة كاملة، وهذا يؤدي إلى الكوارث الآتية كما خطط الزنادقة ووضعوا الأسطورة المقدسة عند علمائنا. الأول أن الأذكار والتحصينات لم تنفع النبي نفسه، فكيف تنفع غيره؟ فلا حاجة إليها ولا ثمرة لها إذن، وهذا من جملة ما أراده اليهود من وضع الخرافة، فيكفيهم أن يزهد المسلمون في القرآن والذكر والدعاء ليسهل تمييعهم وتدجينهم كما يحصل اليوم، فهم يمهدون للدجال كبيرهم منذ قرون. الثاني، إذا كانت تلك الأوراد لم تنفع قائلها المحرض عليها، فهذا يعني أنه كان مخطئا أو مخادعا، يخدع الناس ويلهي عقولهم ويدغدغ أحلامهم، وبالتالي فهو دجال لا نبي مرسل من الله، إذ لو كان صادقا لكان أول المنتفعين المحصنين، ولو نفعته تلك الأوراد لكان نبيا حقا، وهذا ما يروجه التبشيريون وسبقهم المستشرقون. ونحن نتحدى مصحح الأكذوبة أن يقنعونا ببطلان هذه النتائج المنطقية، ونعرف أنهم يبررون بل يمنعون في سوء الأدب مع النبي الأكرم، فيزعمون أن تأثير السحر في النبي كان ضروريا ليتأكد الصحابة والمسلمون من بشريته، ويتعلم الناس طريقة علاج السحر. هداكم الله وسامحكم على قبح قولكم في رسوله الأعظم. إن بشرية المصطفى كانت حقيقة محسوسة عند الصحابة الكرام، وكانت نتيجة مسلمة عند الخاص والعام، فهي ثابتة بآيات صريحة في محكم الكلام، وكانت الأمراض البدنية والأكل والشرب تشهد بها على خير الأنام، فلا حاجة للسحر والأساطير والأوهام. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم جاءه جبريل في المنام حسب الخرافة طبعا، فأرشده إلى مكان السحر المستور في عمق الظلام، فهل أتى الملك الكريم مسحورا غير النبي المجتبى؟ وسيأتينا أيها الكرام، فقول علماءنا باطل في باطل يرويه ويصدقه المقلد والغافل، ويكذبه المتحرر والعاقل. ويكفينا علما أننا ننزه النبي المعظم الفاضل ولا نغتر بأوهام وأخطاء الأفاضل. الوجه الرابع، الشيطان يخاف الفاروق عمر ويتجرأ على خير البشر. تخاف الشياطين من المؤمنين الصالحين فلا تقترب منهم إلا إذا نسيت أو أخطأت، فهم مسلحون بهالة من النور الإيماني يصعقها إذا اقتربت وحاولت المهاجمة. وإلى ذلك يشير قوله صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن، وقوله صلى الله عليه وسلم: إذا خرج الرجل من بيته فقال بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله، فيقال له حسبك قد كفيت وهديت ووقيت، فيلقى الشيطان شيطانا آخر فيقول له كيف لك برجل قد كفي وهدي ووقي. رواه ابن أبي شيبة والترمذي وابن حبان والضياء. ومن هنا كانت الشياطين تخشى كبار الصحابة وتفر منهم وتغير طريقها إذا صادفتهم. وسيدنا عمر واحد من الأولياء الذين كانت أبالسة الجن تتحاشى الاحتكاك بهم، أخبره بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له في الحديث الصحيح المتفق عليه: والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان قط سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك. والسؤال الآن، إذا كان الشيطان وإذا فرضنا كان هو إبليس جد الشياطين يخشى سيدنا عمر ويتحاشاه في الطريق، فهل يعقل أن يتجرأ أحد جنوده الموجه من قبل لبيد بن الأعصم على النبي الأعظم؟ وهل سيدنا عمر أولى بالخوف أم الرسول الأعظم؟ ثم ألا يلزم من أسطورتكم أن هيبة الفاروق أعظم عند الشياطين من هيبة من أخرجه من الظلمات إلى النور؟ سورة الإسراء والفرقان مكيتان تصرحان أن مشركي مكة كانوا يصفون النبي بالمسحور لصد الناس عن الإيمان به، وفيهما اعتراف ضمني بأن السحر نقص وخلل يوجب القدح في النبوة ويبطلها كالجنون والحمق. وخرافة السحر مؤرخة بالسنة 7 بعد الهجرة، أي في المدينة المنورة وقبل موت النبي بقرابة 4 أعوام.
وقد كانت المدينة تعج بالمنافقين واليهود والمشركين، ولم يسجل التاريخ أن جهة من تلك الجهات استغلت حادثة السحر للطعن في النبوة رغم تصيد أعضاء الإسلام لأي فرصة. إن أعداء النبوة استغلوا أكذوبة الإفك فأشاعوها رغم انعدام الدليل عليها، فكيف صمتوا على حادثة السحر الأشد خطورة على مقام النبوة؟ ربما يزعم المصححون أن الأعداء لم يصلهم خبر السحر، والجواب من وجوه هي: الأول، جاء التصريح في بعض طرق الخرافة أن اليهود عرفوا الخبر ففرحوا، فكيف صمتوا؟ الثاني، تزعم الأسطورة أن النبي خرج في جماعة من أصحابه إلى البئر المتهمة بإيواء السحر، وأنه أمر بها فردمت وطمرت، وهذان يجيبان شيوع القصة بين المسلمين وغيرهم. الثالث، أن لبيد بن الأعصم المتهم بفعل السحر كان خادما موثوقا عند النبي صلى الله عليه وسلم حسب الخرافة، وظل يدخل عليه طيلة الشهور الستة كما تزعمون، وكانت إخواته ساحرات على صلة بعائشة رضي الله عنها حسب الأكذوبة، وقد عرف هو وعرفنهن من خلال أم المؤمنين أن زوجها مسحور كما تعتقدون وتسيئون إلى نبيكم، فتزعمون أنه لم يعاقب لبيد بن الأعصم ولا إخواته الساحرات، فهل يعقل أن يسكتوا بعد ذلك فلا يشيعون القصة التي روجها هشام بن عروة غفر الله له ولمن اغتروا بمنكراته؟ إن تأخر تأثير السحر في عقل النبي وبدنه مدة طويلة حسب الأسطورة يشكك في حكمة الله، إذ لا يعقل أن يسارع لشفاء نبي من الحمى التي لا تقدح في نبوته ولا تصد الناس عن الإيمان ولا تعرض أتباعه للافتتان، ثم يترك السحر يفعل فعله مدة من الزمان. والواقع أن خبر السحر مروي عن أم المؤمنين عائشة دون باقي أمهاتنا رضي الله عنهم، رغم أن الرواية تزعم أن النبي كان يفشل عند جماع أزواجه وأنه يأتيهن وهو لم يفعل، كما روي عنها دون سائر الصحابة رضي الله عنهم رغم أنهم علموا وخرجوا معه إلى البئر بشهادة الأسطورة. فلندع كتاب ربنا وسيرة نبينا المتواترة أم نصدق رواية السيدة عائشة التي لا ندري أحفظت أم نسيت على فرض صحة السند إليها؟ والواقع التاريخي يخبرنا أن أحدا من الصحابة لم يسحر على عهد رسول الله، وأن أزواجه الطاهرات لم يحدث لهن شيء على أيدي المشعوذين، فهل كان السحرة عاجزين عن سحر غير النبي؟ أم أنهم لم يلتفتوا إلى هذه الفكرة الخبيثة؟ أم أنهم حاولوا كثيرا ففشلوا مع الأزواج والأصحاب ونجحوا مع لب الألباب؟ إن النقل الصحيح والعقل الرجيح يؤكدان أن الخبر خرافة لا يصدقها صاحب قلب بالإيمان منور ولا ذو عقل يقظ متدبر. وفي الجزء الموالي مزيد من البراهين القاضية بسقوط الأسطورة. وشكرا.